بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله فيديو جديد، فيديو مختلف شويه عن الحاجات اللي احنا بننزلها، وهيبقى معانا ان شاء الله النهارده همسه هتسجل معايا. ازيك يا همسه؟ عامله ايه؟ كويس. عامله ايه؟ الحمد لله. الحمد لله يا ميسو. احنا النهارده ان شاء الله يا همسه هنصور فيديو مع بعض، معلومات عامه. ماشي؟ معلومات ايه؟ عامة ان شاء الله. في الفيديو بتاعنا النهارده هناخد حاجة اسمها اصوات الحيوانات. هناخد ايه؟ اصوات الحيوانات. الحيوانات اللي احنا عارفينها يا ميسو ليها اصوات، فاحنا هناخد اسم كل صوت من الاصوات دي. هنشوف الحيوانات بتقول ايه، يعني اصواتها، اسامي اصواتها ايه. ماشي؟ مستعدة؟ مستعد. جاهزة؟ طيب، قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا النهاردة يا همسة، عايزين نقول الدعاء اللي احنا عارفينه. اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي وألجأ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. عندنا أول حيوان النهاردة يا همسة الأسد. الإيه؟ الاسد. عارفة الأسد؟ عارفة صوت الأسد اسمه إيه؟ مش عارفة صح؟ صوت الأسد اسمه زئير. صوت الأسد اسمه إيه؟ زئير. طيب عارفة الثعبان؟ عارفة الثعبان اللي بيزحف على الأرض؟ صوته اسمه فحيح. صوته إيه؟ اسمه إيه؟ فحيح. عارفة الأرنب اللي انت كنت بتأكليه خس وجزر؟ صوته اسمه ضغيب. ضغيب. الثعلب صوته اسمه. طيب عارفة الحمار؟ الحمار اللي احنا ممكن نركبه، صوته اسمه نهيق. نهيق. طب عارفة الغراب اللي لونه اسود ده اللي بيطير؟ صوته اسمه نعيق. يبقى تاني: الأسد زئير، الثعبان فحيح، الأرنب ضغيب، الثعلب ضباح، الحمار نهيق، الغراب نعيق. طيب صوت الحصان صهيل. صوت الحصان ايه؟ صوت البقرة خوار. صوت الذئب عواء. صوت الغزال سليل. مش انت عارفة الغزال اللي بتتفرج عليه في التلفزيون؟ صوته اسمه سليل. صوت الضفدع نقيق. صوت الحمامة، عارفة الحمامة اللي بتطير وممكن ناكلها دي؟ صوتها اسمه هديل. صوت الجمل ليه اسمين. صوت الجمل ليه اسمين، اسم ممكن نقول رغاء واسم هدير. أو هدير. صوت القط، عارفة القطة؟ مواء. صوتها ايه؟ اسمه ايه؟ مواء. صوت الفأر، عارفة الفار؟ الفار الوحش ده اللي احنا ما بنحبوش ده. لا اسمه صرير. عارفة الكلب؟ بتخافي انت من الكلب صح؟ صوته اسمه نباح. عارفة النحلة؟ صوتها اسمه طنين. صوتها اسمه ايه؟ طنين. الذبابة، عارفة الذبابة؟ الدبانة. صوتها اسمه أزيز. عرفتي أصوات الحيوانات يا ميسو والطيور؟ طيب استفدتي حاجة النهاردة؟ طب كويس. ان شاء الله يا حبايبي نتقابل في فيديو جديد. عايزه اطلب منكم طلب، ان انتوا تعملوا لنا اشتراك في القناه وتضغطوا لايك على الفيديو عشان يوصلكم كل جديد مننا. السلام عليكم.